احفظني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي عبالي المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتاي تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل عين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاة لأنك لا تطرق نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكد أهلا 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 السموات تحدثوا بمجد الله والفلك يغبروا بعمل يديه يوم إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغات أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلله مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيبين يرد النفوس شهادة الرب صادقة تُعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تُفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة دائمة إلى أبدي الأباد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحضار الكثير السمن وأحلى من العسل والشه عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة يا رب طهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأتنقى من خطية عزيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي إليك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الاسم باطلا اظهرني يا رب تركك وعلمني سبولك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل خطايا شبابي وجهلات لا تذكر كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقه جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظي عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضاها نفسه في الخيرات تسكن ونسله يا رسول آر الرب عزال خائفي واسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عينايا تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخ رجلي انظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كسرات أخرجني من شلائدي انظر إلى زلّي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم فاتنصروا وأبغضوني ظلمان احفاظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشر فيهم والمستقيمون لسقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكز اسرائيل من كميع شدائدي الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزاع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايقيا وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحاربني جيشون فلان يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستري مظلته وعلى سخرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مظلتي زبيحة التهليلي أسبحوا وأرتلوا للرام استمع يا رب صوتي الذي به ضعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تهجب وجهك عني ولا تنبسوا بغضبين عن عبدك كل معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأمر رب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجلي أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايكية لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب أهدني أهدني يا الله إلهي إليك أبكر لأن نفسي أعتشات إليك يشطاق إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاء نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسهار كنت أردد لك لأنك سرت لي عونا وبزل جناحيك أبتهجوا التحقت نفسي وراءك ويمينك عبدالني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالب أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلفوا به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدهم أليلويا يطرأف الله علينا ويباركنا وليظهر وجه علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقة وفي جميع الأمم خلاصا فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفراح الأمم وتبتقي لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أقطار الأرض أليلويا اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسري وأعيني ليخزى وليخجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشرى وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهج ويفرحوا بك جميعا الذين يلتمسونك وليكون في كل حينين محبوا خلاصا فليتعزب الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني أنت محيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ أليلويا سبحوا الرب أيها الفتية سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمم فوق السماوات مجده من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي أن نظر إلى المتوضعين في السماء وعلى الأرض المكيم المسكين من الطرى أرنافع البائسة من المسبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يكعد العاقرة ساكنة في بيت أمي أولاد فريحة أليلويا يا رب اسمع صلاتي أنصيت إلات البطي بحقك لا تدخل في المحاكمة مع عبدك فإنه لن يتزكى قدامك كل حيون لأن العدو قد تعضى نفسي وأزل في الأرض حياتي أجلسني في الظلماتي مثل الموتى منزى الظهري اتغر في روحي اضطربت في قلبي تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صنائع يديك كنت أتأمل بسطت إليك يديا صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء استجب لي يا رب عاجلا فقط فنيت روحي لا تحجب وجهك عني فأشابه الهابطين في الجبة فلا سمع في الغدوات رحمتي فإني عليك توكلت عرفني يا رب الطريقة التي أسلك فيها لأني إليك رفعت نفسي أنجزني من أعدائي يا رب فإني لجأت إليك علمني أن أصنع مشيئتك لأنك أنت هو إلهي روحك الكدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسماك يا رب تحييني بحقك تخرج من الشدة نفسي وبرحمتك تستقصد أعدائي وتملك جميع مضايك نفسي لأني أنا هو عبدك أنا الليلويا اللهم بإسمك خلصني وبقوتك أحكم لي استمع يا الله صلاتي وأنصت إلى كلام فمي فإن الغرباء أقاموا علي والأقوياء طلبوا نفسي فلم يجعلوا الله أمامهم هوز الله عوني والرب ناصر نفسي يرد الشرور على أعدائي بحقك أستاصلهم فأسبحوا لك طائعان وأعترف لإسمك يا رب فإنه صالح لأنك من جميع الشدائد نجيتني وبأعدائي نظرت عينا آآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآآ أعطصم إلى أن يعبر الإسم أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني واجعل العار على الذين يطؤونني أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال إذنمتم الطاربان أسنان أبناء البشار سلاح وسهامون ولسانهم سيف مرهاف اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض نصبوا لرجلي في خاخا وأحنوا نفسي حفروا قدام وجهي حفرطين فسقطوا فيها مستعد قلبي أسبح وأرتل في تمجيدي استيكز يا نفسي استيكز أيها المزمار والكيسار أنا أستيكز مبكران أعترف لك في الشعوب يا رب وأرتل لك في الأمم لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض استمع يا الله تلبطي وإصغي إلى صلاتي من أقاس الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي على صخرتي رفعتني وأرشدتني صرت رجائي وبرجا حسينا في وجه العدو فأسكن في مسكنك إلى الضهر وأستزل بستري جناحيك لأنك أنت يا الله استمعت صلاواتي أعطيت مراسا لخاء في إسمك تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبق قدام الله رحمتك وحقك يحفظانه هكذا أرتل لإسمك إلى ظهر الظهور لآفي نظوري يوما فيوما يا الله إلهي إليك أبكر إذا عطشت إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأراكم وتاك ومكداي لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاك نبارك إسمك كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك لأنك سرط لي عونان وبذل جناحيك أبتهجوه التحكت نفسي وراءك ويمينك عضدتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافر الأرض ويدفعون إلى يدي السيف ويكونون أنصبط للسعالم أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم بالظلم تسد أوم ليطرأ فالله علينا ويباركنا وليظهر وجه علينا ويرحمنا لتعرف الأرض طريقة وفي جميع الأمام خلاصة فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفرح الأمام وتبتهج لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمام في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطى صمارتها فليباركنا فليباركنا إلهنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أكتر الأرض اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعني لأخزى وليغجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلفين ويغجل الذين يبتغون ليشار وليرجاع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك وليكن في كل حين محب خلاصا فليتعزم الرام وأما أنا فمسكين وفكير اللهم أعني أنت معيني ومخلص يا رب فلا تبطي أنموا يا رب مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان تشتاك وتزوب نفسي للدخول إلى ديار الرام قلبي وجسمي قد ابتهج بالإله الحي لأن العصفور وجد له بيتان وليما متوعشا لتضعوا في أفراخها مذابحك يا رب إله الكوان ملكي وإلهي توبى لكل السكان في بيتك يباركوناك إلى الأبان طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب رتب مصاعد في قلبه في وادي البكى في المكان الذي كرره لأن البركات يعطيها واضعات يسرون من قوة إلى قوة يتجلى إله الآلهة في سيونا أيها الرب أيها الرب إله الكوات استمع لصلاتي عن سيتي يا إلهي عكوبى وانصول أيها الإله ناصرنا واضطلع إلى وجهي مسيحك لأن يوما صالحا في ديارة خير من ألاف اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضلا من أن أسكنا في مزال الخطى لأن الرب الإله يحب الرحمة ويعطي مكدان ونعمتان الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء يا رب إله الكوان طوبى للإنسان المتكل عليك pole يا ربي رضيت يا رب عن أرضان ردت سبيا يعقوبى غفرت أسامي شعبان سطرت جميع خطاياهم حللت كل ركزك رجعت عن سخط غضبات ردنا يا إله خلاصنا وإصرف غضبك عنك هل إلى الأبد تغضب علينا أو تواصل ركزك من جيل إلى جيل أنت يا الله تعود فتحيينا وشعبك يفرح بك أرنا يا رب رحمتك وأعدنا خلاصا إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله لأنه يتكلم بالسلام لشعبه والقدسيه وللذين ركعوا إليه بكل قلوبهم لأن خلاصه قريب من جبيع خائفي ليسكن المجد في أرضنا الرحمة والحق طلاق الرحمة والحق من الأرض أشراك والبر من السماء تطلع لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي صمرها البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته رحمة ورحمة الله ويطأ في طريق خاطئ أنا أحفظ نفسي يا رب لإني بار يا إلهي خلص عبدك المتكل عليك ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي لأنك أنت يا رب صالح ووديعون ورحمتك كثيرتان لكافة المستغسين بك أنسيت يا رب إلى صلاتي وإزغي إلى صوت تدرعي في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني فليس لك شبيه في الآلهة يا رب ولا من يصنعك أعمالك كل الأمام الذين خلبتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب ويمجدون إسمك لأنك عظيم وصانع العجائم أنت وحدك الإله العظيم إهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك ليفرح قلبي عند خوفه من إسمك أعترف لك أيها الرب إله من كل قلبي وأمجد إسمك إلى الأباد لأن رحمتك عظيمة علي وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي اللهم أن مخالف النموس قد قاموا علي ومكمع الأعزاء طضبوا نفسي ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامه وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف ورحيم أنت طويل الروح وكسير الرحمة وصادق أنظر إلي وارحمني أعطي عزتان لعبدك وخلص إبناء أمتك اذنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضية فيخزو لأنك أنت يا رب عِنْتَنِي وَعَزَّيْتَنِي أَسَاسَاتَهُ في الجبال المقدسة يحب الرب أبواب سهيونة أفضل من جميع مساكنا يعبوبا أعمال مجيدة قد كيلت عنك يَا مَدِينَةَ اللَّهِ يَا مَدِينَةَ اللَّهِ أَسْكُ الرَّهْبِ وَبَابِلِ أَلَّتَانِي تَعْرِفَانَنَي هُوَّزَ الْقَبَائِلُ الْغَرِيبَةَ وَصُورُ وَشَعْبِ الْحَبَشَةَ هَأُولَاءَ كَانُوا هُنَاكَا سهيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولدا فيها وهو العلي الذي أسسها إلى لابان الرب يحدس في قتب الشعوم والرؤساء أولئك الذين ولدوا فيها لأن سكن الفارحين جميعهم فيك أَلِّلُهُ أَلِّلُهُ أَسَّاكِنُ فِي عَوْنِ الْعَلِي يَسْتَرِيحُوا فِي زِلِّ إِلَهِ السَّمَاءِ يقول للرب أنت هو ناصري وملجأي إلهي فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط من كبيه يُزَلِلَ وتحت جناحيه تعتصم عدله صلاة تسبحات باكر من النهار المبارى أُقدِّمها للمسيح ملك وإلهي وأرجو أن يغفر لي خطاياي من مزاميري أبي ناد أود النبي والملك بركاته على جميعنا يَا اللَّهِ إِلَيْكَ أُبَكِّرُ عطاشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يديا فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهج إلطحقت نفسي وراءك ويمينك عضى ضدني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعادة أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أهللويا قبال الرجل الذي لم يسلق في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس الرب إرادته يلهج نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجل أرض فلهذا لا يكوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدكين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أهل للويا لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهم ولنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحك بهم والرب يستهزئ بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سهيون جبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدت سلني فأعطيك الأمم مراسك وسلطانك إلى أقطار الأرض لطرعاهم لقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تصحقهم فالآن أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع كضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيته هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتكت غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه أذلوا يا رب لماذا قصر الذين يحزنونني كثيرون قاموا علي كثيرون يقلون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ونصري مجدي ورافعوا راسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتقعت وانمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحتين نبي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلاً أسنان الخطى صحقتاً للرب الخلاص وعلى شعبه بركته كم يا إلهي إذا دعوت استجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني ترأف علي يا رب واسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسكنوا قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب أعلموا أن الرب قد جعل كدسه عجباً الرب يستجيبني إذ ما صرختوا إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقلونه في قلوبكم إن دموا عليه في مضاجعكم اصبحوا سبيحة البر وتوكلوا على الرب كسيرون يكلون من يرين الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سروراً لقلبي أوفر من الذين قصرت حنتتهم وخمرهم وزايتهم فبالسلام أطجع أيضاً وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجال أغضبوا يا رب تنستي يا رب لكلماتي واسمع صرائي اسغي إلى صوت البطي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشراء ولا يثبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعاً فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذيب رجل الدماء والغاش يرزله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجدك الدامة أي كالقدسك بمخافة اهدني يا رب ببراك من أجل أعدائي سهل أمامي طريقاك لأن ليس في أفواهم صدق باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبر مفتوحون وبألسنتهم قد غشون فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤمراتهم وككسرت نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبن يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديك كما بترس المصرات كلا التنا أنت يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بصغطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متابت عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي أعوم كل ليلة سريري ود بدموعي قبله فراشي تعقرات من الغضب عيني شاخته من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فاعلي يا الاسم لأن الرب قد سمع صوت بكاء الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا يا الرب أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفعا عظم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والردعان أن يأتى سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوان ومنتقما لأني أرى السماوات أعمال يديك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبكر جميعا وأيضا بهايم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها أليلويا قلسني يا رب فإن البار قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطنة شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع شفاه الغاشة واللسان الناتج بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المسكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاصة على نيتان كلام الرب كلام النقي فضة محمد مغربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجين وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفعك أقصرت أعمار شكرا